سومه زايدة، l'auto اللي كانت تزيد ب 40 مليون 50 مليون دوك تزيد ب 150 200. l'auto تاع 300 راهي ب 500 600، l'auto تاع 500 راهي بمليار. هنا دروك ما نلحقوش matériel، وين بيروح ما نعرف، والسلعه ما كاش، matériel ما كاش، ماشي يدخل. نطلبوا احنا من السلطات تدخلنا ال matériel. انا ماروتي لهنا 2012 ماشية 80,000، قال لي ب 105 ملايين، كل سمانه يزيد. اليوم انا بعته السمانه اللي فاتت 480، دروك راه 600 650، راه كل سمانه يزيد عمي دقه. الطوموبيل ماهيش قيمتها الحقيقية، يقول لك اعطوني 300 اعطوني 250 وهي ماهيش سمتها الحقيقية، ماشية 10 سنين فيها المعاود مقيوسه كذا. الانسان ما يجي يلم 100 مليون ولا 200 مليون يتحاسب، يجي يقول لك خرده اعطوني 300، ماهيش logique خلاص نهائيا.